السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وزي عادتي في كل مرة بروح فيها مكان جديد بحب اوريكم المكان ده واعمل لكم ريفيو عنه علشان لو انتوا هتجربوا ان انتوا تروحوه. بس قبل ما ابدا الفيديو ما تنسوش اللايك اول والشير حاجه والسبسكرايب المكان اللي للقناة هنصور فيه علشان تعبت النهارده قوي في هو الفيديو ده. مارسيليا بيتش فور الساحل الشمالي. هصور لكم كل التفاصيل اللي كانت موجوده هناك انا لقيتها واللي لسه هتتعمل، وهوصف لكم بس بالظبط كمان الطريق بتاعها. ده كده الطريق الرئيسي السريع بتاع الساحل الشمالي، السرعه فيه بتبقى 80 ل 100. الطريق اللي اليمين لجوه ده اللي ماشيه فيه العربيات ده السرعه فيه بتبقى 60، وده اسمه طريق القرى. لازم عشان تدخل اي قريه من القرى اللي على البحر لازم تنزل الطريق البطيء ده علشان تدخلها. اهم حاجة ما تتلخبطوش وتخلوا بالكوا قوي وتركزوا في الكباري، علشان الغلطة فيه ممكن تمشيكوا ل 30 او 50 كيلو زيادة. فعلشان كده لازم تركزوا قوي وانتوا ماشيين في الطريق، وتشوفوا القرية اللي انتوا رايحينها مكانها فين بالظبط علشان تنزلوا في الكوبري اللي قبلها يدخلكوا للطريق البطيء. انا كده دخلت البطيء وهفضل ماشيه في البطيء ده لحد لما بوصل لقريه زهره. الساحل الشمالي هي لسه ما اتبنتش، لسه تحت الانشاء، ولكن في بوابه كبيره بيافطه كبيره. القريه كمان بعدها هاي سيندا وكمان بعدها مراسي. فهنا كده بصوا احنا اتلخبطنا فمشينا مشوار كبير جدا علشان نرجع تاني للطريق البطيء وندخل من طريق القرى. بعد كده بعد ما بتلاقوا زهرة لو انتوا جايين في الطريق الصح هتلاقوا زهرة، لو انتوا جايين من طريق مراسي وهايسيندا هتدخلوا الطريق البطيء بتاع القرى، وبعدين هتلفوا لحد لما تلاقوا اليافطة بتاعة مارسيليا بيتش فور، وبعدين بتخشوا بقى الطريق ده. ده شارع كده لجوه، وده أسوأ عيب واكتر حاجة مش حباها خالص في القرية هي ان الطريق ده مش نظيف ومش ممهد ومش مظبطينه، حتى مش مركبين فيه أعمدة نور بالليل، وبيبقى الاعتماد كله على أضواء العربيات. ولكن اللي يشوف الطريق من بره ما يشوفش خالص خالص القرية من جوه شكلها ايه. هما لو بس اهتموا بالطريق ده الدنيا هتبقى تمام، ويمكن هو ده زي ما قلت لكم العيب الوحيد بالنسبة لي في القرية. بعد ما بندخل لاخر الطريق ده بنلاقي البوابه بتاعه مارسيليا بيتش فور، ومن بره بقى في مطاعم وكافيهات وسوبر ماركت زي ما انتوا حابين. في مطعم فول وطعميه وفي ماركت وفي لسه في حاجات لسه بتفتح، وفي كافيهات وايه ومطاعم. بعد كده بتخشوا طبعا بتطلعوا الاي دي بتاعكم لو انتوا مأجرين او لو انتوا ملاك، وبتدخلوا القريه عادي. على ايديكم الشمال بتلاقوا المكتب اللي هو بتاع المبيعات بتاع المارسيليا بيتش 5 بقى اللي هي لسه هتتعمل برضو. هنا مكتب المبيعات بتاعهم. وبعد كده بقى بتدخلوا القرية. ده المدخل. طبعا احنا كنا رايحين قبل العيد في بداية السيزون خالص، فلسه القرية كانت لسه بتتجهز لدخول المصيفين. المبنى ده جنب المبنى جنب المدخل على طول بتاع القرية، وده موجود فيه خدمات، في كافيه وفي خضار وفي بقالة وفي في كل حاجة ما عدا صيدلية، وفي مطاعم وكده، بس مش موجود صيدلية. والأسعار فيه عايزة أقول لكم إن هي أسعار السوبر ماركت فيه زي الأسعار عندنا في القاهرة عادي، أسعار عادية جدا ما فيهاش، مش غالية ولا حاجة، وفي خضار وفواكه ولحوم وكل حاجة. ده المسجد بتاع القرية مكيف بالكامل، وده المكان اللي احنا نزلنا فيه. احنا نزلنا في منطقة الفلل. هي القرية متقسمة فلل وشقق، اوضتين وشقق 3، وفي فيلل 3 اوض وفي فيلل 5 اوض. احنا كنا واخدين فيلا من اللي هي النوع ستار. الفيلا المتقسمه باسامي، الفيلا دي اسمها ستار. الفيلا عباره عن 3 اوض وريسبشن و4 تويلت ومطبخ. ده كده كان الريسبشن تحت، وده في دور تاني وفي دور تالت كمان في الروف. ده كده الجاردن. احنا كنا واصلين بالليل، انا هوريكم كمان صورته بعد كده بالنهار. ده كده الجاردن فيه قعدتين وفي مرجيحه، والجاردن كبير كده جدا، لو معاكم اطفال هينبسطوا قوي فيه، وامان لانه مقفول عليكم يعني. ده كده المطبخ مفتوح على الريسبشن، وكان فيه تلاجة وبوتاجاز ومطبخ، وكان فيه ادوات للمطبخ يعني ومايكرويف. بالنسبة بقى للدور التاني كان فيه 3 اوض وكان فيه تويلت. ده الدور التالت بيطلعكوا على الروف، وبرده الروف فيه قعدات وفيه تويلت وفيه مطبخ وكده. ده المطبخ الرئيسي بيخدم اوضتين بس، وده مطبخ التويلت الرئيسي قصدي بيخدم اوضتين بس، وفي جنبيه بار بقى كده لو عايزين تعملوا مشروبات او تستخدموا حوض او كده. ودي الغرفة الماستر وفيها تويلت، ودي طبعا اوضه كبيرة وكان بداخلها تويلت خاص بالاوضه. ده كده شكله.
بعد كده بقى الأوضة التانية، دي أوضة عبارة عن سريرين ودولاب، وكانت بتبص برضو على الجاردن، والأوضة دي كان فيها بلكونة. دي الأوضة التالتة ما فيهاش بلكونة وفيها سريرين ودولاب وبتبص على برضو الجاردن. ده كده شكل الروف. في قاعدة برضو فوق، حابين بقى تسهروا، حابين تطلعوا تعملوا مشويات فوق وكده، في تويلت كمان خاص بالروف. ده شكل الجاردن بقى بالنهار، كبير جدا واسع ومقفول، في امان جدا للاطفال. ودي كده مجموعة الفلل كلها، يعني المنطقة دي هي منطقة فلل، فكل اللي حواليها دي بتبقى فلل، واللي في النص ده بيبقى بول كبير بيخدمهم، او حمام سباحة كبير بيبقى بيخدم الفلل او الشاليهات اللي بتبقى حواليه. نفس الحكاية بالنسبة للعمارات، برضو بيبقى ليها بابين، باب من الشارع بره وباب من جوه بيبقى مفتوح على البسين ده. والشكل بقى ده من فوق، ده شكل الجاردن من فوق. شايفين الشكل رائع. تعالوا بقى نلف مع بعض كده لفة في القرية ونشوف الشوارع فيها شكلها ايه وشكل المباني. ده كده شكل نوع من الفلل اللي هي ستار، في انواع تانية اسمها الفا، في انواع تانية اسمها الفريد. كل منطقة فلل بيبقى ليها اسم معين. دي كده العمارات اللي هي بتبقى يعني جنينة او ارضي و3 فوقيه بتبقى شقق، وبرده في نصهم بيبقى فيه حمام سباحة بيخدم العمارات دي. كل مجموعة كده بتبقى مقفولة على بسين من جواها وليها ابواب من بره من الشارع. طبعا شايفين المباني كلها جديدة، الشوارع نظيفة جدا، حاطين باسكتات للزبالة في كل حتة. وده كده الطريق اللي بيودي البحر، فيه لاجون في النص كبيرة بطول الشارع، بيبقى فيها مية وحواليها كده من فوق كباري. ده بقى شكل الشط بعد ما هيتوضب. طبعا احنا كنا رايحين في بداية السيزون، فكانوا لسه شغالين قبل العيد، احنا كنا رايحين 1/6، فعشان خارجين من الامتحانات فكنا مخنوقين، فقلنا نروح نغير يومين. ده كده البسين الكبير. انا رايحة كانت الساعة 7 بعد ما قفل، هو بيقفل الساعة 7 والبحر كمان بيقفل الساعة 7. هوريكم كل الحاجات دي صورتها بعد ما بتشتغل بيبقى شكلها ازاي. ده البحر هناك نظيف، والرملة هناك يعني البحر ممهد، ما فيهوش صخور ولا حاجة، والمية نظيفة جدا. وده شكل البحر بتاعه. طبعا هو في السيزون ما بيبقاش كده، دي كده بتبقى مارينا داخلة في البحر، وفي اولها بيبقى في مكان بتأجروا منه الجيت سكي والبنانة والحاجات دي. ده كده بقى شكل البحر لما بيشتغل، بيبقوا عاملين فيه ديكورات كتيرة جدا للتصوير، وبيبقوا حاطين بين باجز، وبيبقى فيه كمان شезлونجات، ما بتبقاش كراسي، يعني الناس مش بتبقى قاعده على كراسي خالص. هوريكم دلوقتي وهم اهي دي محطوطه اهي، لسه هيوزعوها، وكان في لودرات بقى شغاله بتنظف لسه الشط. ده كده البسين الكبير اللي انا وريته لكم وهو شغال. هنا بقى دي بقى زي ما قلت لكم، ده برضو الشارع اللي راجع من البحر، دي برضو مجموعه فيلل تانية. وده شكل المكان من جوه. هتتبسطوا جدا لما تروحوا. اهم حاجه وانتوا تأجروا من ناس ثقه، لاني هرجع اعيد لكم تاني، احنا السنه اللي فاتت اتنصب علينا واجرنا من حد على الفيسبوك، وطلع ان هو واخد الصور سارقها وبيتاجر بيها، وبتحولوا له الفلوس طبعا حق ليله او ليلتين على فودافون كاش، وفي الاخر بيتم النصب. فانتوا اختاروا ناس تبقوا ضامنينهم ان انتوا تأجروا منهم. احنا اجرنا من ناس محترمين جدا. دي اشكال شقق تانية او اماكن تانية كانوا باعتينها لنا، فيلل تانية، وهم ناس امينه جدا لدرجه ان احنا نسينا موبايل في الشاليه، فهم لقوه واتصلوا بينا وقالوا لنا ان هم لقوه ورجعوه لنا. فخلوا بالكم كويس جدا من الناس اللي انتوا بتأجروا منهم. لو حابين الرقم بتاعهم تعالوا لي على صفحه الفيسبوك او الانستجرام، هسيب لكم الاكونتات بتاعتي في صندوق الوصف، وانا هديكم الارقام بتاعتهم. هم ناس محترمه وامينه جدا، وعندهم كذا شاليه وكذا فيلا ممكن ان انتوا تأجروهم. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه. وزي ما قلت لكم دي اشكال للشقق اللي هم بيأجروها، في اوضتين وفي 3 وفي فيلل 5 اوض، وفي فيلل 3 اوض. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب للقناه.